Bon، السلام عليكم خاوتي، معاكم رضوان الشينوي. هذه قصيدة على حالة سطاد ودائرة العنف وش راه يصرا فيه، وربي يهدينا ان شاء الله. جلدة منفوخة فرقت باللي يا صوماش وأمسية، الصفحة ما زالت مفتوحة، آيا نتسامحوا ونصفوا النية. لازم الصلح بين وهران والموبل بجاوية، جيجل والحمراء العنابية. لازم نفيقوا مطفرة غير في والديك ووالدية. يا خو علاش عليك رافد بوشية؟ راح تقيس واحد كيما انت جاي يتفرج وما راهوش حاب تطيح عليه البلية. مطفرة غير في يماه كي تسمع الخبر العشية. علاش كثرت العنصرية؟ فرطو كامل فرق جزائرية. ربي شافيك رؤوف دمعت عينيا، تقاس بال signal فقد عينو في الساك مع العشية. الله يرحم سفيان ديقا وإيبوسي بورتو جنسية إفريقية. علاش كل عام، علاش في كل ماتش تصرا قضية؟ ايه يا البالون وليت مسرحية، الشعب ولا clown. افطن يا اللي راك تسمع فيا، joueur ما راه سامع لا بيك لا بيا، هو خالص وعنده double جنسية. خلونا من الرجلة الحيلية، يربح بصحته وان شاء الله تصفى بين سكيكدا والقسنطينية. مانيش حاب يما تبكي عليا، الناس تموت في مكة وانا نموت في mètre carré. ايه عرفتها، يسموها المدرجات القتالية. لازم نخمو يا لو كان غير شوية، ياك حنا أمة محمد، ياك حنا أمة إسلامية. ملاحة CRB ولا الكحلة السطايفية، رغاية ولا شلف ولا المخدمة الرملية. ياك حنا خاوة تجمعنا الروح الوطنية، ياك حنا خاوة تجمعنا الروح الوطنية. نخمم ونقول تما نزيدش نحط رجليا، ربي يثبت العقول. بصح ما عنديش وين dégager همي وايام الاسبوعيه، ما عنديش وين dégager همي وهم الايام الاسبوعيه. خويا partager هاد القصيده، والله ما راك دير فيا مزيه. خلي يلحق ال message ويا لو كان غير شويه، ليكون انصار الفرق الجزائريه من الفوق حتى الجهويه، من الفوق حتى الجهويه. Bon خاوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم القصيده، بارطاجوها بارطاجوها، ان شاء الله يلحق ال message وربي يهدينا. والله غير عيينا مع هاد المشاكل، والله غير عيينا. بارطاجوها. معكم رضوان شينوي، والسلام عليكم.